لو انت ثانويه عامه يبقى الكلام ده ليك. في ناس كتير في الفتره ديت ممكن اصلا ما تكونش عارفه هي امتحاناتها امتى، هو ماسك الموبايل بيخرج بيعمل اي حاجه عادي، مش فارق معاه النتيجه بتاعته، مش فارق معاه الامتحانات، مش فارق معاه المذاكره. الناس ديت هي حرفيا مش عارفه هي بتعمل في نفسها ايه، يعني هي شايفه ان هي ممكن مثلا في الامتحان تغش، وده مش هيحصل. حتى لو حصل، انت بعد ما تغش مش هتجيب اللي انت عايزه، ولو جبت اللي انت عايزه مش هتبقى فرحان بيه. ولو دخلت اللي انت عايزه برضه هتبقى انت جوه مش حاسس ان ده مكانك في وسط الناس اللي هي ذاكرت فعلا وتعبت. ده غير ان انت هتبقى ظلمت نفسك ان انت حطيت في مكان مش في مكانك، وظلمت ناس انت اخدت المكان بتاعهم حطيتهم في مكان هو ما كانش مكانهم، عليت التنسيق عليهم. فبعيدا عن نقطة الغش ديت، انت مش مستوعب الندم بتاعك لو انت يوم النتيجة ما جبتش مجموع. هتقعد تقول يا ريتني حتى ذاكرت يوم، يا ريتني كنت المعلومة ديت انا كان ممكن اقراها وممكن اجيب بها درجة. اللي هو الدرجة كانت هتفرق معاك. اعرف ناس زمايلي في السنة بتاعتي حرفيا لحد دلوقتي بيندموا ان هما ما ذاكروش، بيندموا ان هما ما زودوش حتى ساعة في اليوم. اللي هو رغم ان هما كانوا بيذاكروا، بس فاقوا متأخر، فاقوا متأخر قوي. يعني مثلا بدأوا في المراجعة اللي هو وكمان كانوا بيلعبوا، يعني يوم يومين وبعد كده يلعب اسبوع، يوم يومين وبعد كده يلعب اسبوع. لحد دلوقتي ندمان ان هو ما ذاكرش في الثانويه العامه، لان هو شايف ان دوت المكان برضو اللي هو فيه دلوقتي مش مكانه. هو كان حابب ان هو يكون في حاجه احسن، بس في الثانويه العامه قعد بقى جرى مع اللي هو عايز يلعب، وجرى مثلا انا عايز اخرج كذا وعايز اجرب كذا، وفي لعبه جديده نازله عايز اجربها. كل الحاجات ديت انت ممكن تعملها بس وانت في المكان بتاعك بعد ما تخلص ثانويه عامه. انت مش مستوعب حزن اهلك عليك. هما ممكن يزعلوا يوم يومين، بس ده هيبقى قدامك انت. بس في الحقيقه هو مش يوم يومين بس، هو بيبقى فتره كبيره، وكبيره جدا كمان. ده غير زعلك انت وندمك ان انت ما ذاكرتش، وفرحه زمايلك حواليك وان انت مش عايز تفرح معاهم، ومش قادر ان انت تقعد معاهم عشان هم فرحانين، ومش عايز برضو تزعلهم. فكل دوت انت مش مستوعبه. انت حرفيا انت لحد دلوقتي مش شايف غير ان انت عايز تلعب، اعمل ماده هبقى المها في يوم يومين. في ناس بتقول لك لا الماده كده كده مش هلحق المها، فاضل شهر هعمل ايه؟ هو انت لو انت مشكلتك في ان انت مش هتلحق، لا انت هتلحق. انما مشكلتك في ان انت بتقنع نفسك ان انت مفيش وقت. انت طالما بتقنع نفسك مفيش وقت يبقى كده مفيش وقت. انما لو انت مصدق ان في وقت انت هتعمل وقت. في الليالي بتاعت امتحانات الكليه، اللي يستوعب ان احنا في حاجات مثلا بنلمها في اسبوع اللي هو قبل الامتحانات دوت. انا كنت بقعد اتفرج على الناس، ومثلا دكتور وكذا حد بيقول اللي هو في ليالي الامتحانات بيحصل حاجات غريبه. اللي هو بقعد الم كميه انا اصلا ما كنتش اقدر المها في شهر، ولميتها في اسبوع. او لميتها مثلا الحاجه اللي تتلم في اسبوع لميتها في يوم. الحاجات دي كنت بقعد اسمعها، بقول اكيد بيقولوا اي كلام اللي هو ايه كتشجيع. لا هو فعلا دخلت الكليه وشفت كده. الاسبوع قبل ليله الامتحان ده عشان انت خلاص بتبقى شايف ان مفيش وقت، وعايز تجيب كل حاجه حرفيا. فبيبقى اللي هو انت خايف على مجموعك برضو في الكليه. انت في الكليه ما تفكرش ان انت برضو ايه هتخش مش هتذاكر، لا في مذاكره، وكل الكليات فيها مذاكره. كمان في المجال الطبي ان انت لازم تكون مجموعك لان هو تراكمي، فانت بتركز على النقطه ديت من اول اولى. فبيبقى في حاجات كتير جدا، فتلاقي مره واحده ان انت لميت عدد محاضرات انت ما كنتش تقدر تلمه في اسبوع لميته في يوم. نفس الكلام في الثانويه العامه، لو انت مصدق ان في وقت وبتعرف تلم الحاجه وعايز تلمها هتلمها. حتى لو لميت النقط المهمه فيها بس، احسن من انت يبقى الدرس كمان مش عارفه. لم مثلا 50% منه، لم 50% من المنهج كله، يبقى انت معاك حاجات كتير جدا، والباقي قضيه حل. في ليالي الامتحانات بينزل ملخصات ومراجعات. مراجعه المنهج كله في 5 6 ساعات. لو سمعت الفيديو ده في يوم وحليت باقي الايام يبقى انت كده يعتبر لميت المنهج. فانت ما تفكرش ان مفيش وقت، لان لو انت اقنعت نفسك ان مفيش وقت يبقى كده مفيش وقت فعلا. لازم كل ما تيجي ان انت مش عايز تذاكر او مثلا مش قادر تذاكر، تبص لحاجه يوم النتيجه. يوم النتيجه انا هبقى فرحان ولا هبقى زعلان؟ في سيناريوهين كده كده، يا ده يا ده، مفيش حاجه في النص. انت هتبقى فرحان يا اما هتبقى زعلان. حاول تتخيل اليوم هيبقى عامل ازاي لو انت فرحان، واليوم هيبقى عامل ازاي وانت زعلان. فرحة اهلك اللي تعبوا عشانك وحرفيا ما بيستخسروش اي حاجة فيك، وهم بيحلموا حرفيا باليوم دوت ان انت تكون فرحان فيه وترفع راسهم في وسط الناس كلها. والناس اللي عايزة تشمت فيك ان انت تعرفهم ان انت كنت تقدر ان انت تعمل اللي انت عايزه. وتتخيل مثلا اليوم اللي انت حزين فيه اللي هو كل واحد دخل اوضته قفل على نفسه، محدش بيكلم حد يومين، حرفيا محدش عارف يتكلم مع حد بسبب الزعل اللي في البيت. وانت حرفيا مش قادر تعمل اي حاجة، وحتى مش قادر تفكر انت تخش كلية ايه. فكر في ده وفكر في ده، وانت هتعرف في الاخر انت عايز تعمل ايه.